السلام عليكم خاوتي، اخوكم سفيان توجور. كل ما نلقى بلاصه شابه هكذا كيما نقول لك حنا نفتح القلب و نجيبكم خاوتي. شوفوا المرجع هذه، الماء هذا يخرج ناتشورال، باش منين يخرج تيخرج ناتشورال. هكا كاين واحد البلاصه اللي حبيت نشوفها، هذه محميه بصح تعرف وين تمشي. هذا كيف المقلين، هذا كيف بس تشوف المقلين هذا معليش. انا كيما نقولوا حنا انا قصاري كيما نديكوفري حكوا معايا طلع في الميكروفون جوز منه. هاي مرجع كاين شويه براك له جيب لي ربي نلقى بسهمنا. كيفاش نقصر لكم اليوم؟ نقصر لكم على علاش انت الحسون ترمي الفراخ من ترمي الفراخ من الجوز من الناس. ليش ماشي نورمال؟ خصنا نجيب لي بوط يمشي ما شاء الله. هذا ما فيش منين يخرج بصح يجي من الهواء، والله ما انا باين منين يخرج. معليش نافس. هي اللي واش قلت لكم على علاش ترمي البيض، هي نفس الاسباب بصح ماشي راكم فهمكم. نفس الاسباب. يا الفرخ يكون مريض، يا تشوف روحها بلي الفرخ ضعيف، يا الماكله ماشي متوفره، ما كاش اناف بروتينات في الماكله تاعك. فهمت؟ لازم تعرفوا عفسه خاوتي، كاين عفسه ربي خلق الحيوان هذو شغل ماشينه شغل كما نقولوا حنا ماشينه بروغرامي. هما بروغرامي خلقهم باش يتكاثروا، هو خلقهم باش يتكاثروا. ديجا الزاوش ديجا نشوف باسكو هاد الوقت يبداو يدوروا في الزرع، تشوف فيهم يدوروا بديه في الزرع. فهمتوا؟ خلقوا شغل ماشينه. لازم نعاودوا على كيفاش علاش خلق ربي هاد الحيوانات، ماشي باش حنا نرايو عليهم. هما عندهم شغل، هما بروغرامي، عندهم البروغرام فيهم هكذا. انت ما تقدرش تعاود دير لهم بروغرام جديد، باسكو هاي واش راح نحوسو نديرو. نحاول خايتين نسكت على بالكم على سكت، باسكو لازم نصور. انا شكيت هنا بلي كاين، راني جيت ما لقيت والو. اوكي خاوتي، هما بروغرامي. واش خلقهم ربي حيوانات بروغرامي، خلقهم باش يتهلا في روحو، عطالو كلش، عطالو الوقايه تاعو، ما يعتمدش على العلاج. وثاني خلقوا باش يكوبلي، خلقوا باش ينتج. هكذا علاش خلقوا ربي، ماشي خلقوا على عفسه واحده اخرى. وكل حاجه غير في البروغرام ديالو، كل حاجه غير في البروغرام. واش حب يقول؟ حب يقول حنا جينا ماك حنا نجو نحوسو نبدلو له البروغرام، ونستناوه ونستناو لا ميم ريزولتا. هنا قلعت وليت وين نستناو لا ميم ريزولتا. لا ميم ريزولتا وما تقدرش، امبوسيبل. فهمتني خويا العزيز؟ راح نعاود نهضر على الغذاء، ماشي ندير لكم موضوع كامل على الغذاء، نفهمكم بك في الغذاء كيفاش سا مارش، باسكو ماشي ضربك. ابي قلت لكم هو عطالو ربي ان بروغرام، خلق له الماكله تاعو على عام، واش ياكل هنا واش ياكل هنا، واش يوكل فراخو في الشتاء تنقص الماكله، في الربيع تزيد. وعلاش يكوبلي في الربيع؟ باسكو على الماكله، باسكو علاه هاد الوقت كاين دوكا كاين الفراخ تاع المقلين، كاين فراخ تاع المقلين تسمى خرج الفرخ خرج. قلت لكم كاين المقلين يكوبلي في فيفري، يكون تسمى يخرج ولادو في هادي لافان مارس، يخرج ولادو. تسمى هنا تزيد تفهموا امور واحده اخرى، هي غير تزيد الماكله. ما على باليش كاين راسه من راسه في المقلين، ماشي كاع كيف كاين مقلين يكوبلي كيما قلت لكم الموضوع هذا ما كان لازم نهضر عليه. تسمى حبيت تقول نتايا ما تقدرش دير بروغرامي، تعطي له البروغرام تاعك شغل. انا لا نحي دوكا البروغرام تاع ربي ما يعرفش واقيلا، استغفر الله يا ربي. هاي واش حبيت نقول لكم، البروغرام اللي عطاه ربي. انت تحب دير بروغرامي، دير له البروغرام ديالك شغل سي فو. علاش المقلين يسوفري من بعد.
علاش المقنين ما يقدرش ينتج ولا ينتج يرمي فراخه ولا فهمت. تسمى الاكل تاعك تسمى هو شوف الفرخ هذا يكون مريض يا يكون ضعيف هكذا، يا يكون مريض يا يكون ضعيف، يا ما عندهاش سيفيزامون بروتين في الماكله تاعها. ولذلك تقول لك ما تعيش روحها، يخلقها ربي باش خلق عليك كيفاش خلقهم ربي، كما يقول لك سيرفايفين اوف ذا فيتست كما قال هذاك اسمه. تسمى هي ما تضيعش وقتها براسها شغل فابل، ما تضيعش راسها راسها شغل فابل، ما تضيعش وقتها، ما خلقهاش ربي هذاك الشيء، خلقها ربي باش تخرج راسها شابه. وهاي كيفاش تخيروا مع التحت، تخيروا ماشي على التغريد ولا تخيروا على الصحه ديالو. دبون هذا تخيل باش الراسه تاعها تخرج ميور راس، باش على بالها بلي هذيك الراسه تزيد تعاود تعيش العام الجاي وتنتج تجيب راسه واحده اخرى شابه. فهمتوا خاوتي؟ تسمى ماشي لعب، هما ماشي يلعبوا، ماشي يتمسخروا، الزاوش هذا ماشي يتمسخر. راهو على تسمى على البروغرام اللي خلقوا ليه ربي، باش خاطر علاه لو كنت نقولوا هاي خرجت فراخ وخرجوا فابل ومن بعد العام الجاي نزيدوا تسمى راس بقى غير تولي فابل. وهاي علاش ما خلقهمش ربي يديروا، على بها ربي عطاهم كلش في الطبيعه وعطاهم الوقايه وعطاهم كلش. في القفص ديفيرون، في القفص باسكو حنا نحتموا عليهم امور، فهمت؟ حنا نحتموا عليهم امور تسمى ما نعطيهمش الماكله، ما تصراش بزاف في الطبيعه هذه، بون تصرى بصح ماشي بزاف، تصرى وين ما واسمو فما ترمي ماشي غير في المقنينه، في كاع الحيوانات، في الحيوانات حتى الحيوانات الاليفه، الحيوانات كاع فهمت. تسمى يرموا ولادهم، حتى الحيوانات تاع الغابه وكذا تاع البر يرموا في البر شغل ينكروا ولادهم، تنكرهم تقول اش نكرتهم، باسكو ماهيش حابه تضيع وقتها في راسها فابل. باش العام الجاي تسمى السلاله تاعها ما تكملش ما تحبس، كيما حنا نجيبوا الدراري باش الاسم يبقى، العائله تكبر والاسم يبقى. فهمتوا خاوتي؟ سيتو تسمى حاب نقول. ولا وكاين حاجه الامان كي تشوف روحها ما راهيش في امان، تقول لك تسمى خلاص تخاف على ولادها، تقول لك هذا تسمى بالك يحيدوهم لي ولا يقتلوهم ولا ياكلوهم، ولا ما تخرج من العش ومن بعدك خلاص في الامان ثاني تخرج من العش تخطيهم خلاص تخلط بزاف ولا فهمت. باسكو هما في الغريزه تاعهم ما كاش تخلط ديجا، هما كيفاش ينجدوا كي يكونوا قبل الانتاج يكونوا لافولي، ومن بعدك يسيباروا وحدهم باش كيما نقولوا حنا خلاص شغل كل واحد يدافع على العش تاعو، كل واحد راه وحده. فهمتوا خاوتي؟ هاي على السبه الكبيره كاع لي زواو باش يرموا الفراخ تاعهم من العش، هذه هي السبه الكبيره. ولا يابوندونيوهم ولا تسمى ما تبداش تطلع وتهبط وتحب ترجعوا وتحب دير وكذا، فهمت؟ هاي رماتو على بالها واش رماتو، فهمت؟ مع الاول شوف ولا طاح لك فرخ من العش نقولوا بالك رماوه خاوتو هكذا. كاين واحد كيكبر زعما نقولوا كاين 3 في العش ولا كي يكبر واحد فيهم جينا نرموا العش صغار خاوتو يرموه، شفتها في ساليه نورمالمون خاوتو يرموه. فهمتوا خاوتي؟ تسمى تعرف بلي ولا رماو خاوتو ولا لقيت شوف نصحك ولا لقيت عش في الارض هكذا، قلت لك عش في الارض، لقيت فرخ في الارض ولا لقيت فرخ في الارض، واش ديروا؟ ما تحكموش ترجعوا ديريكت للكاجا للعش، ما كان نهضروا ناس ما ترجعوش ديريكت للعش، احكموا في يدك حتى يسخن شويه، لا طومبيراتور تاعو تولي على حساب براسك كيما لا طومبيراتور تاع خاوتو. غالب نتوما ما تقدروش تشوفوا باسكو الزوم في التليفون ما كاش الزوم، بصح راني نصور بالزوم، ما تقلقوش كاع وحديكم. الناس تقول لي دير الزوم راني داير تاوي خاوتي، ما تقلقوش وحديكم. وشنو هاد المره كي هبطت للجزائر نسيت تريونغل تاعي تما، ان شاء الله يجيبوه لي حبيبي يا طالع يجيبوه لي. فهمتوا خاوتي؟ احكموا في يدك، دفيه شويه حتى تولي الطمبيراتور كيما تاع خاوتو، ومن بعد واش دير عاود رجعوا خطره ولا زاد رماتو. صبروا فيلمي باسكو راني فيلمي وراني نقطع هكذا. والله ما على بالكم واش راني نعاني انا في الخرش هذو يا صاحبي. بصح معليش شي صعب، راني نشوف الفيديو بزاف هذوك نصور. فهمت؟ عاود ولا زاد رماتو لا دوزيام فوا
زيد سخنو سيها 3 فوا 3 فوا. اذا رماتو خلاص هذاك الفرخ رماتو على سبه. شوف وكلو نتايا، ولا شوف كاش كناريه توكلو، ولا شوف كاش عفسه توكلو خلاص. مي تعرف مام كي يخرج من بعد تعرفوا بلي حيخرج لك فابل. تعرفوا بلي حيخرج لك هاد الراس هذا فابل على بها رماتو. ما حش يخرج لك مقنين تسمى شباب، فهمني؟ ما حش يخرج لك مقنين راسها مليح. نورمالمون عطيت لكم كاع الاسباب خاوتي. نورمالمون هذا ما كان شوف غير الغرابه هنا. شفت الزرار الصغيره مليح. هذا ما كان خاوتي، راك تحوس يعني ماشي ما نحبش ندير بزاف لي فيديو في الدار وكذا، باسكو شغل بعدا بيا تتخلوا معايا كيما راني مخلوي تتخلوا، فهمت؟ مانيش نديكم في سوبر مارشي ولا نديكم ولا شنو الفولي هذيك خاوتي. هذا ما كان، راني شفت فولي هذا السما لازم الفيلمي نعرفو شنو وخلا تاع كاركلون. نخليكم خاوتي هكذا، تهلاو في روحتكم. وهادو هما المعلومات يعني تما خاوتي. كي نخرج لكم من المنطق والعلم وحاجه ما تخرج في راسك قول لي عليها. كي نقول لك حكم هذاك الفرخ دير له الزيت، ولا دير له كش عفسه، ولا حطوا دير له لاكلي وحطوه لصقوا في العش، ولا ما تبعنيش. ولا نبدا نقول لك نحي المطرق هذا ديروا ملهيه، ونحي العش هذا وديروا ملهيه، غير ما تبعونيش. فولي تاع فردون لازم نصورها هاي. هكذا خاوتي نخليكم، تهلاو في روحتكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.